سيروم اللفت الطبيعي جد قوي وفعال ضد السعال أي الكحة ونزلات البرد بصفة عامة. فضروري يكون عندكم خصوصا فصل الشتاء لأنه صيدلية طبية مجانية كيصلح جميع الفئات العمرية، الأطفال الكبار حتى المرأة الحامل، لأنه سيروم طبيعي وآمن والنتيجة ديالو مضمونة 100%. فضروري تجربوا وانا متاكده النتيجه غترضيكم، وكنتمنى تشجعوني بلايك بارطاج اشتراك في القناه لتعم الفائده للجميع. شكرا لكم والله يشافي الجميع. واللفت انواع، كتجي بالدرجه الاولى اللفت المحفور، كتبعها اللفت الصفراء، وكيتبعها هاد النوع ديال اللفت اللي النص عنده موف والنص بيض، وكتجي بالدرجه الرابعه اللفت البيضاء المعروفه اللي كتواجد في الاسواق بكثره. فكل انواع ديال هاد اللفت يصلح لينا لهاد الوصفه هذه، غير هو المفعول ديالها كيختلف من نوع لنوع. فمن الاحسن يكونوا عندنا 3 ديال انواع اللواله. انا كنتوفر على هاد النوع هذا. فاهم مكون رئيسي كيتواجد لنا في ماده اللفت وهي ماده الكبريت، واللي كاملين كنعرفوها انها ضد البروده وكتسخن لنا الجسم وكتعطيه الطاقه والقوه. ما غسلتها مزيان ونشفتها غادي نحتفظوا باللفته كيف ما هي، ما غاديش نحيدوا منها حتى شي حاجه، ما غاديش نقيسوها باش ما نجرحوهاش. غادي نحيدوا لها غير هاد الشابو الفوقاني. فاللفت هي الخضره الوحيده اللي كتحتوي لنا على ماده النحاس اللي كتواجد في الكروفيت وفي النباتات البحريه بصفه عامه. فاللفت كيحتوي على كالسيوم مغنيسيوم بوتاسيوم، وكذلك كيقوي لنا جهاز المناعه الجسم بصفه عامه. غادي نحاول انني نخوخ لها القلب ديالها هكذايا بالموس صافي، وما نحاولش انني نوصل لهنايا التالي باش ما نجرحهاش اولا نسبب فيها شي ثقب. انايا محتاجه هنايا الحبه تكون صانينه بحال شي زلافه صافي. حاولوا معها هي بشويه، ما تزربوش في هذه المرحله هذه، لان هذه هي المرحله الاساسيه في تحضير الوصفه، هي هذه. ما نتقبوش الحبه ديال اللفت. حنا ما نخوخوهاش بزاف، حنا كنخليو فيها هاد البابه في الجوانب هي اللي غتعطينا السيروم. المكون الثاني اللي غنحتاجوه وهو سكر سنيده. الا كنتو كتوفروا حتى السكر كلاصي تقدروا تستعملوه، يعني انا كنفضل السكر سنيده كيعجبني في تحضير هذه الوصفه. كتشوفوا معايا راني كنوضع السكر هنايا نحاول انني نبريسيه مزيان هكذايا. من بعد كتلاحظوا معايا كنوضعوهم هكذايا في زليفات اولا هكذا، المهم شي حاجه اللي ترسلنا فيها اللفت، يعني تجلس لينا هكذايا. فهنايا من بعد ما خليته ليله كامله في الصباح كنحصلوا على هذا السيروم هذا. طريقه الاستعمال اننا كناخذوا معلقه كبيره حتى 2 معالق كبار قبل النوم، يعني وضروري ما خصناش ناكلوا من مورا شي حاجه اولا نشربوا شي حاجه باش نخليو المفعول ديالو يخدم. وفي الصباح كذلك كناخذوا 2 معالق على الريق، وكنكرروا العمليه لمده 3 ايام. يعني كل نهار كنحضروا اللفته بهذه الطريقه هذه، على ما كتجي تسالى وحده حتى كنلقاو وحده. فصدقوني راه النتيجه ديالو رائعه، سواء الكحه اللي كتكون ناشفه او الكحه اللي كتكون عامره او حتى الكحه اللي كتكون خفيفه. فكنتمنى يعجبكم الفيديو، ونتمنى انكم تجربوا طريقتي، ونتمنى ان النتيجه ترضيكم، وكنتمنى تشجعوني بلي لايك لي بارطاج اشتراك في القناه. شكرا لكم، مع السلامه، الله يشافي الجميع.